عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في فيديو جديد وصفة جديدة من وصفات باب منصور. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم كنقترح عليكم تحلية لعشاق الحوامض، تحلية بالبرتقال وكذلك تحلية بالحامض، تحليات اللي كيجيو ساهلين سريعين في التحضير بمكونات اللي هي بسيطة وكذلك سريعة جدا. كنتمنى فعلا ينالوا الاعجاب ديالكم. ما نطولش عليكم ندوزو للمقادير. بالنسبه للتحليه ديال الليمون عفوا البرتقال، كنحتاجو 2 ليمونات معصرين، عطاوني انا كاس تقريبا ونص. حكيت داك القشور ديالهم، 2 كيسان ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال كريم باتيسير. اللي ما عندوش كريم باتيسير يدير نشا. كريم باتيسير انا درتها على قبال لون، وسنيده طبعا سنيده كلها والعبار ديالو. دابا ندوزو ان شاء الله للطريقه ديال التحضير. نبداو ان شاء الله باول مرحله. غادي ناخذ كاس ديال الحليب، غادي نضيف له قشور ديال البرتقال، ونوضع الحليب ديالي فوق النار. هذه الطريقه اللي نحصلوا على نكهه اللي هي مركزه ديال البرتقال. نديرو فوق النار ان شاء الله نولي معكم. نجيب كاسرونه اخرى ندير فيها داك الكاس الحليب الاخر اللي بقى، وندير 3 المعالق كبار ديال سنيده. بالنسبه للسنيده كل واحد يدير القياس ديالو. ندير 2 معالق كبار عامرين ديال كريم باتيسير، غادي نخلطها مزيان الحليب وسنيده ولا كريم باتيسير باش ما يبقاوش دوك التكتلات ديال لا كريم. ما خلطتها مزيان غادي نجيب داك الحليب اللي درت له قشور ديال البرتقال وغادي نضيفو على هاد، نصفي داك القشور غادي نديرها فوق النار، النار مهيله. وغادي نخليها حتى تبقى كتطلع فيها الغليه باش طيب مزيان. شفتوها هكا مزيان، ها هي بدات كيطلع فيها البويبقات. وكمرحله اخيره غادي نزيد عليها الليمون. كريم باتيسير كتعطي شويه اللون، كتساعد في داك اللون البرتقالي. اللي ما عندوش يدير النشا ولا يكتفي بالدقيق الابيض حتى هو. نعين عليها واحد شويه طلع فيها شي الغليه. وبالنسبه للحلاوه نذوقوا، كانت ناقصه نزيدوا شويه على حسب الليمون، الا كان حلو ولا كان شويه حامض. ها هما عمرتها في هاد الكويسات، هاد لي فيغين الصغار. دابا غادي نخليها على جنب وندوزو نصاوبو التحليه ديال الحامض. ندوزو للتحليه ديال الحامض، نفس المقادير
غير هو غادي نديرو هنايا نص كاس ديال الحامض، وغادي نزيد نعوضو النص الاخر بنص كاس ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال النشا، معالق كبار عامرين، قشور ديال الحامضه. وبالنسبه للسنيده غادي ندير 3 المعالق ونص، ونشوفوا على حسب الحلاوه. دابا ندوزو للطريقه، نبداو ان شاء الله. غادي ندير كاس ديال الحليب نفس الطريقه ديال البرتقال، غنديروها مع الحامض. غادي ندير قشور ديال الحامضه، وغادي نردو فوق العافيه حتى يسخن. كاسرونه اخرى ندير فيها كاس ونص ديال الحليب اللي بقى، وغادي ندير 2 معالق كبار ديال الكريم باتيسير عامرين مزيان بومبي بحال هكا، وغادي ندير 3 المعالق ونص ديال السنيده. من بعد غادي ندوق ونشوف على حسب الحلاوه. نخلطهم مزيان باش ما تكتليش لا كريم. لما سخن الحليب غادي نضيفو على الحليب الاخر ولا كريم باتيسير. غادي نخلطو مزيان ونردو فوق النار. ها هو دابا ملي نعقد غادي نزيد داك نص كاس ديال الحامض، وغادي نخلط كلشي مزيان. نردو بالنا لحقاش ملي كيبدا يطيب كتبدا تلصق، غير يمتزج الخليط. ها هو كيطلعوا فيه دوك فقاعات. صافي غادي نطفي عليه، غادي ندوق الحلاوه بعدا ونشوف الا كان خاصني سنيده. غادي نزيد شويه مع الحامض، شويه كيكون حامض، نيت راه اسم على مسمى حامض، راه حامض. ونولي معكم ان شاء الله. الكويسات بالنسبه للتحليه ديال الحامض عزلت لها هاد الكويسات نديرها فيهم. صافي غادي نعمر غير النص، حيت اصلا التحليه ديال الحامض كيخصها غير شويه ماشي بزاف، حيت كتكون حامضه. صافي ها هما عمرتهم في هاد الكويسات. غادي نعين عليهم يبردوا التحليه ديال الحامض وديال البرتقال، ونولي معكم ان شاء الله التقديم النهائي. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال التحليات اللي صايبت معكم اليوم. تحليه الحوامض، تحليه بالبرتقال، وتحليه بالحامض، تحليات اكثر من رائعين لعشاق الحوامض. غادي يعجبوكم بزاف ان شاء الله. وبهذا نكون وصلنا لنهايه الوصفات اليوم. كنتمنى تعجبكم، وشكرا ومع السلامه.